بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كي راكم البنات؟ ان شاء الله يلقاكم الفيديو تاعي تكونوا مهنيين وتكونوا لاباس. الفيديو تاعي تاع اليوم فيديو تاع نهار الجمعة. واش درت من الصباح للعشية؟ كيما راكم تشوفوا البنات هنايا بديت اول حاجة فتحت التواقي. لانه كانت الشمس فتحت التواقي كامل باش تدخل لنا الطاقة الايجابية ويتبنى لنا يعني الجو. كما راكم تشوفوا هنا اول حاجه جيت قبل الزوج كان هنا ما جاش. هنا كانت عندي فقط رقبه وكركس درت بها المرق تاع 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 الطعام. هنا كانت عندي عرف تاع قرنون والسلق، درتهم في المرق يجي بزاف بنين، على بالي بلي هذه بالك ما تعرفوهاش، يعني حبيت نبارطاجيها معكم. وهنا كملت المرق تاعي، درت فيه زروديه ودرت فيه عروف تاع السلق الخشين، ودرت القرنينه معاهم، ودرت حبه تاع بطاطا وشويه يعني عدس احمر وبطاطا وحميصه عفوا. كيما راكم تشوفوا هنا بعد ما جاب لي الزوج هنايا الخضره، يعني ما جابليش بزاف لانه كانت غاليه بزاف. هنا كانت عندي خضره قديمه درتها الفوق، وتحت درت الخضره الجديده اللي جابها لي. الحمد لله على كل، ربي يدومها نعمه ويحفظها من الزوال. هنا كنت مسحتها يعني الثلاجه مسحه خفوفي. هنايا كنت غسلت المونطوات تاع الولاد تاعي، درتهم في لي سانتر وحطيتهم في الخزانه تاعي كيما راكم تشوفوا، يعني خزانه الاولاد. هنا ثاني طابليات غسلتهم وعلقتهم باش يلقاوهم يعني يلقاوهم ساهلين. نعتذر يا البنات راني مازالني شويه عيانه، مي الحمد لله كل ما نوضش انا وشكون اللي ينوض يعني لولادي. كما راكم تشوفوا انا رتبت، خرجت هذوك الكوفرطات يتهواو، وهنا مسحت خفيفه، وهنا حطيت الفطور ودرت لهم حبيبات بيض. هنا كان عندي كوموند تاع الاخر مازال ما كملتهاش، كل مره نخيط شويه في الابري ميدي. وهنايا جا وقت العشاء راح ندير الدبارة البسكرية على اصولها كما يقولون، تحية البسكرة وتحية يعني اللي يديروها كامل. هنا كانت عندي حميصة، وهنا عندي الفول. الحميصة هنا كان عندي شوية تاع بيكربونات، درت لها شويه تاع بيكربونات كي بدات تغلي وخليتها يعني تبدا تغلي. هنا كي غلات لنا الفول راح نديرها الخميره، ما حاش نديرها كامل، راح ندير شويه وواحد ربع ساعه 20 دقيقه ونشوفها الى طابت الفول تاعنا ما نزيدهاش، ولا ما طابش نزيد بالعقل، كل مره نزيد ونشوف. هنايا في الحميصه بعد ما درت لنا هذيك الرغوه راه نحيتها. راح يعني ما كنت نحيتها هنا ما وريتلكمش يعني كلش. هنا كنت نحيتها كما راكم تشوفوا باش نوريلكم، وتنقصوا عليها النار وتخلوها طيب ابتيف حتى طيب لنا الحميصه تولي زبده كما راكم تشوفوا. كلش راه موضح امامكم، حبيت نبارطاجي معكم هذا الفيديو، وان شاء الله تجربوها تجي بزاف بنينه. كما راكم تشوفوا هنايا بعد راني نشوف في الفول كيما زاد ما طابش، زدت له الخميره. هنا كنت نخدم في العشاء خليتهم يطيبوا، وثاني راني نخيط. هنا رحيت زوج حبيبات تاع طماطم وقطعت حبه طماطم رقيق. وهنا التوابل اللي فيها احنا حبه الحلاوه هنا راهي منقيه، وعندي هنايا كزبر حب انا راح نديره في المهراس لانه ما عنديش مدقوقين. وهنا عندي فلفل اسود، وهنا عندي كرويه كما راكم تشوفون، عندي بودر، وعندي فلفل عكري احمر. وهنايا راح ندقهم دقيتهم. وهنا عندي شويه الفلفل الاحمر هذا كبير، وفلفل قناوه فورتهم، وراح نرحيهم ندير يعني بعد ما نقيت لهم نحيت لهم الراس نرحيهم مع شويه تاع ماء كما راكم تشوفوا. هنا درت كميه تاع ثوم، راح ندير لها هذاك التوابل. بيان سور راني مازال ما درتش الكمون والملح وراس الحانوت. هنايا درت هذاك الحار تاعنا فلفل القناوه وفلفل الاحمر كامل، هنا راهم مخلطين بالماء ورحيتهم. هنا هاوليك راس الحانوت درت، وهنايا درت الكمون كميه تاع كمون، يعني هذا وش فيها توابل والملح، يعني كل واحد كيفاش يديرها. هنا عندي هريسه وعندي الطماطم المصبره. الهريسه والطماطم المصبره كيما تبغي، يعني هذه هي التتبيله تاعها. راح نخلطهم مليح ونزيد لهم يعني نضيف لهم شويه ماء باش يجوا ثقال، يعني باش يجينا شويه يعني تتحلحل لنا هذيك الطماطم والاخر، ونحطها بجيه. يعني هنا كنت كملت كامل الدوزن تاعها. هنا راح نوري لكم كيفاش راح نحط. هنا راح ندير زيت الزيتون 2 ملاعق زيت الزيتون،
راح ندير شويه قزبر مقطع كيما راكم تشوفوا. وهنا راح ندير الحميصه كيما تشوفوا الفول، كميه تاع فول وكميه تاع حميصه نتوما كيما تحبوا. وراح ندير لها 2 ملاعق تاع طماطم العاديه مرحيه، وشويه طماطم دي بتيدي يعني خضراء منحيه القشور ومقطعه صغير كما راكم تشوفوا. هاي اللي قدامكم. وراح ندير هذيك التتبيله نحطها بجيه، يعني كي تحبي تاكليها تحطي وتخلطي. يعني هذه كنت نديت هذا الطبسيل ديتو لشيخي. واما الطبسيل اللي من بعده هنا هكذا كيفاش تخلط كيفاش تولي. نشهيتكم ان شاء الله في الجنه، وان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم. تلاقاو ان شاء الله بفيديوهات واحد اخرين. سلام.